Donc, صباح الخير ومرحبا بكم. L'objet de la séance d'aujourd'hui, donc c'est une question, c'est une séance de cours et on va essayer d'entamer ensemble le chapitre concernant la gestion financière. Donc, جمعكم إن شاء الله قدامكم الكور نتاعكم. Donc, احنا هنا في الباج 230. Donc, c'est la gestion financière. Donc, ce qui est à retenir, comme avait en classe, dites au belle section, قدامكم بالsection 2 اللي هي le financement du cycle d'exploitation. صبحوها لكم في الترميستر الثاني لأسباب بيداغوجية. احنا هنا اليوم تويكا باش نبداو بالسيكسيون 1 اللي هي le financement du cycle d'investissement. Juste une petite récapitulation على gestion financière pour avoir une idée. C'est quoi la gestion financière? La gestion financière, c'est la gestion qui concerne le directeur financier. Donc, le directeur financier, dans une entreprise, a la gestion de la liquidité de la trésorerie de l'entreprise. Donc, le compte banque, le compte caisse, la liquidité sur المؤسسة هو يلزم ينظمها. هذا الهدف الأول نتاعو. هذا اللي شفتوها في السكسيون 1 اللي هي الفينانسمون دو سيكل ديكسبلوطاسيون. شفنا في السيكل ديكسبلوطاسيون قلنا اللي لونتربريز للمدى القصير يلزمها تكون ستوك ويلزمها تبيع بالكريدي باش تنجم تخدم. سورتو لي زونتربريز اندستريال دونك il leur faut accorder des crédits clients. يلزموا يبيعوا للكليونات بالكريدي. وان بلوس دو سا يلزموا فهمتني ولا المانك دو ليكيديتي كي يعرف كيفاش يغطي. دونك le problème de trésorerie, c'est كيفاش يغطيهم بالديكوفير بانكير ولا باللي اوبيراسيون ديسكونت avec la banque. هذا c'est l'objet du financement du cycle d'exploitation. معناها تمويل الأنشطة اليومية. cycle d'exploitation ما الأنشطة اليومية البيع والشراء والتصنيع والتخزين اللي هما يخلقوا عجز مالي manque de liquidité. هذه parmi les opérations, les décisions, les choix, les combien en directeur financier, اللي هو le financement du cycle d'exploitation. اليوم باش نبداو بالفينانسمون دو سيكل دانفستيسمون اللي هي مهمة أخرى من مهام الديريكتور فينانسي. من بعد قدرة ربي في لي سيونس الأخرين نشوفوا مع بعضنا ليكيليبر فينانسي معناها التوازن المالي. من بعد نكملوا بالبودجي. دونك نبداو مع بعضنا اليوم لو فينانسمون دو سيكل دانفستيسمون. قبل كل شيء اش معناها انفستيسمون؟ الانفستيسمون هو كل ما يهم لي زاكيزيسيون دو ماتريال. دونك هنا قدامكم لو بيلان فونكسيونيل. دونك يعطينا فكره البيلان. قبل كل شيء تاخذ فكره عليه البيلان فونكسيونيل مناش متكون هنا من لي زومبلوا ستابل. وهنا عندكم لي ريسورس دو فينانسمون دي انفستيسمون. دونك لي زومبلوا ستابل هما الاستثمارات وهنا تمويل الاستثمارات. معناها الاستثمارات هذوما كيفاش باش نمولوهم منين نجيبوا لهم الفلوس نتاعهم. والبارتي اللي بالورونجي من اللوطه هنا في الكتاب دونك نعاود نقول هذه صفحه 231. دونك البارتي اللوطانيه هنا نتاع البيلان باش نلقاو فيهم لي زاكتيف سيركولون. لي زاكتيف سيركولون معناها الممتلكات للمدى القصير. شنو تمتلك لونتربريز للمدى القصير؟ تمتلك ستوك، تمتلك ماتير بروميير، تمتلك دي كريدي كليون، تمتلك بطبيعه دو لا ليكيديتي. هذو ممتلكات للمدى القصير. ومن فوق لي انفستيسمون هما الممتلكات للمدى البعيد. اش معنى ممتلكات للمدى البعيد؟ ممتلكات المدى البعيد هما الممتلكات اللي ما تعطيش الاكل نتاعها اليوم. معناها لازمك تقعد تسنى عام، عامين، 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين باش تعطي الاكل نتاعها. مثلا ما نعرفش انا باتيسوري مثلا الفرن بالنسبه لها ولا الماتريال دو ترونسبور بالنسبه ليها كاين سي ان انفستيسمون. علاش؟ لخاطر كي ما يشاركش مره برك في النشاط، يشارك عدة مرات وكل مرة يشارك في النشاط يدر علينا أموال وأرباح. هذا كيف كنا نقول دي زانفستيسمون. اليوم باش نشوفوا لي زانفستيسمون هذوما كو سو سوا دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل كوربوريل ولا فينانسيير كيفاش نمولوه. نشوفوا مع بعض. دونك جوست ذكرت من قبل اش معنى ايموبيليزاسيون. ايموبيليزاسيون هي عكس ليكيديتي. ايموبيليزاسيون سا فو دير سي دو لارجون نون ليكيد. هما الفلوس الجامده مثلا كيما الماتريال كيما ما نعرفش الماتريال دو ترونسبور كيما لي ماشين هذوما عكس الليكيديتي. علاش فلوس جامده؟ خاطر وقت اللي نشريوهم نخرجوا فلوس من الكاسه ومن الكونت بانك ويصعب علينا باش نجموا نردوهم من بعد نرجعوهم فلوس. ما تنجم ترجعهم فلوس الا ما تعملهم اوبيراسيون دو سيسيون.
اوبيراسيون دو سيسيون معناها تفرط فيهم في السوق، معناها باش ترحقهم. واضح؟ دونك هيك علاش نسميوهم دي زيموبيليزاسيون. au niveau comptable نسميوهم des immobilisations. ça veut dire de l'argent gelé. انكوربوريل مثلا كيما لي لوجيسيال، مثلا كوربوريل كيما لي ماشين معناها ملموسين كيما لي ماشين، وفينانسيير هما لي زاكسيون، هما لي تيتر دو بارتيسيباسيون، هما الفلوس اللي في اللي نحطوهم فهمتي في البورصه، نستثمروهم في البورصه. اوكي دونك هذوما كيفاش نمولوهم؟ كيفاش نمولوهم؟ معناها مش يجيبوا لهم فلوس. اول حاجه نجيبوهم الكابيتال. اش معنى الكابيتال؟ الكابيتال هما سو سون لي فون ابورتي بار لي اسوسيي. دونك عندنا المتشاركين في المشروع نتاعنا يجيبوا ويضخوا اموال من خارج المؤسسه. الاموال معناها من ثروتهم الشخصيه، من فلوسهم الخاصه، من لي بارني نتاعهم، ما نعرفش ورث حاجه، عنده فلوسه خاصه، لم يبارني، يحب توك يستثمرهم الفلوس هكوما، يجيبهم من المؤسسه نتاعنا، يتسمى هنا ان اكسيونير والا ان اسوسي متشارك في المؤسسه تاعنا. الفلوس اللي يجيبهم نسميهم كابيتال. علاش نسميهم كابيتال؟ كابيتال معناها امبورطون، هما الفلوس المهمين داخل المؤسسه اللي بلاش بهم ما ثماش انتربريز. اذا يخرجوا هما من الانتربريز صاي الانتربريز معناه فلس. هذا الكابيتال. ce sont des fonds non exigibles. non exigibles معناها ماهمش ملحين للمدى القصير. معناها يجيو نحطوهم داخل المؤسسه من بعد ننساوهم غادي. دونك هنا الانتربريز تنجم تتعامل عليهم باش تشري دي ماشين، باش تستثمر، باش تكبر في المشروع، تعمل ان ديفلوبمون للمدى البعيد. علاش؟ خاطر تعرف روح لي زاكسيونير مش يجيو غدا يقول لها رجعوا لي فلوسي. دونك سو سون دي فينانسمون ستابل، دي ريسورس ستابل، موارد قاره بالنسبه للمؤسسه. معناها فلوس تحطت ما هوش باش يجي حتى واحد باش يقول لك رجعهم. هذا سي لو كابيتال. من بعد نجيو باش نلقاو لي ديت ا لونغ تيرم. لي ديت ا لونغ تيرم هما لي ديت فينانسيير. ديت فينانسيير اش معنى ديت فينانسيير؟ معناها هما سي لي كريدي بانكير، سي لي زومبران. اونبران معناها فلوس ناخذوهم من عند البنكه ورجعوهم بعد 5-10 سنوات. زاد سو سون دي ريسورس ستابل، موارد قاره. تشوفوا الموارد القاره هذوما هما سو سون لي ريسورس دو فينانسمون دي انفستيسمون. هذوما الموارد اللي مش نمول بهم الاستثمارات نتاعنا. دونك ريتو مش مع هذا باش نحاول ندخل اون ديتاي تويكا اون فا لو ديتاي. نبداو بالسؤال الاول. قال لك كيل سون لي ديفيرون سيكل شيماتيزي. دونك من هنا من البيلان فونكسيونيل نشوفوا اللي عندنا 3 سيكل. دونك عندي سيكل دانفستيسمون، وعندنا سيكل دو فينانسمون دي انفستيسمون، وعندي من هنا سي لو سيكل ديكسبلوطاسيون. هذوما معناها مجموعه لي زيتاب، مجموعه المراحل نتاع النشاطات اليوميه، ومن فوق هذوما النشاطات الاستثماريه وهذا التمويل نتاعهم. دونك فوزافي 3 سيكل، 3 دورات، 3 انواع نتاع نشاطات داخل المؤسسه. دونك قال لك عطيني لي تيب دانفستيسمون. دونك لي انفستيسمون نلقاوهم ديما من هنا من فوق على اليسار في البلاصه هذه اسمها لي زومبلوا ستابل. دونك ديما تلقى عندك 3 انواع، 3 تيب دانفستيسمون. لي انفستيسمون immatériel معناها الغير ملموسين، الملموسين معناها كيما لي ماشين والماتريال وكل شيء، وفينانسيير كيما لي زاكسيون. Pourquoi le cycle d'investissement était qualifié de lent? Donc علاش نسميوه lent le cycle d'investissement? Parce qu'il est étalé sur plusieurs années. Donc parce qu'il participe sur plusieurs exercices. معناه كيما الماشين ما تشاركش مره برك في النشاط، مش كيما الماتير بريمير. لا ماتير بريمير اللي ديترويت لور دو لا بريمير يوتيليزاسيون، معناها تستهلك وتتلف عند اول استعمال، هي تسمى ماتير بريمير. لي ماشين لا، نستعملوها المره الاولى ونعاودوا المره الثانيه والمره العاشره والمره الألف، على 5-10 سنين واحنا نبداو نستعملوا فيها. هيك علاش نسميوه اون لو كاليفي دو ديورابل. ديورابل مش معناه يشد برشا وقت، لا، ديورابل معناه نستعملوه برشا مرات على مده طويله. دونك ديورابل ça veut dire utiliser plusieurs fois. هاو واش معناه ديورابل. Par quel type de ressources les entreprises doivent être financées? Donc pour financer leur investissement. كما تشوفوا هنا الاستثمارات نتاعنا لي انفستيسمون كيما الماتريال لي ماشين كل شيء on doit les financer par soit des capitaux soit des dettes financières. في الاخر donc on doit les financer par des ressources permanentes، موارد قاره، des ressources stables. دونك ريتو اللي نحكيو فيه هذا هو الباز نتاع الشابيتر كامل. دونك هنا il faut savoir distinguer
entre les ressources stables et les ressources courantes. لازمنا نعرفوا نفرقوا ما بين الموارد القارة والموارد المدى القصير. علاش مهمة هذه؟ لخاطر هذه هي الباز نتاع الفينانس. في الفينانس في التمويل ما نمولوش الاستثمارات كما نمولوا ستوك مثلا. الاستثمارات نمولوها معناها بموارد قارة، والماتير بريمير المواد الأولية نمولوها بموارد للمدى القصير. واضح؟ به لسبب بسيط جدا، خاطر الاستثمارات ماذا به هي مش تعطي اكل نتاعها للمدى البعيد. ما يجيش انا هي مش تعطي اكل نتاعها بعد 5 سنين 10 سنين وانا فهمتني ولا ورايا مش تلقى ثم كريونسي معناها وراك ثم فهمتني ولا بنك تقول لك خلصني بعد شهرين ولا بعد 3 اشهر. انا باش نشري ماشين مش تعطي اكله بعد 10 سنين، لازمني ناخذ لها قرض على 5 و10 سنوات. لكن القرض على 5 و10 سنوات اللونبران يتسمى ressources de financement d'investissement. تسمى ressources stable. نمشيو للسؤال الاخير، قال لك كوا ايت ايغال لوتو فينانسمون. باهي ايش معناه اصلا هو اللوتو فينانسمون؟ كيسكو سا فو تقريتوه في ليكونومي باش نعاودوه شويه في الجيستيون بور افوار اون ايدي. تبع نرجع للفينانسمون دانفستيسمون. الموارد هذوما يا ربي لي زانفستيسمون شنو الموارد تاعهم؟ قلنا الكابيتال والديت à long terme معناها لي زومبران. الكابيتال واللومبران هذوما سو سون دي ريسورس ستابل، هما موارد قاره اللي باش تمول الاستثمارات نتاعك. ابار زوز موارد هذوما اللي هما سو سون دي ريسورس اكسترن، هذوما موارد من خارج المؤسسه، نضخوهم من خارج المؤسسه. معناها كو سو سوا دي اسوسيي ولا دي زاكسيونير مش يجيبوا من ثروتهم الخاصه ويدخلوا بها للمؤسسه، والا نجيبوهم من البنك sous forme d'emprunt. عندي une autre forme de financer les investissements. الطريقة الثالثة باش تمول اللي هي طريقة من داخل المؤسسة، من أموال المؤسسة، من لي فون بروبر دو لونتربريز، من التريزوروري دو لونتربريز، اسمها اوتو فينانسمون. اوتو فينانسمون معناها التمويل الذاتي. في كلمتين باش تفهموا واش معناه التمويل الذاتي. انتربريز عندها في الكاسة 10 ملايين، مثلا نقولوا باتيسوري عندها في الكاسة 10 ملايين، ترجع بعد عام ما تلقاهمش 10 ملايين، تحل القجر نتاع الكاسه ولا تحل كونت كورون بانكير الحساب الجاري نتاعها تلقى فما 100 مليون. ما بينات عام الاول السنه فما 90 مليون تخلقوا في الكاسه جدد، هكوما اسمهم كاباسيتي دوتو فينانسمون. لا اوتو فينانسمون هكا تمويل ذاتي. اش معنى؟ معناها 90 مليون اللي تخلقوا جدد هكيا بالسيوله اللي افرزها النشاط نتاعي، اللي افرزها الشراء والبيع، السيوله هكيا معناها الاموال هكيا. شنو باش نعمل لها؟ يا اما من خرجها من الكاسه ونمشي فهمتني ولا نفرقها سو فورم دو ديفيدوند معناها ارباح على لي زاكسيونير، نقول لهم انتم فهمتني ولا عطيتوني فلوس هاك فهمتني ولا خذوا الارباح نتاعكم. والا عندي طريقه ثانيه فهمتني ولا كيفاش باش نعمل هاك الفلوس هاكم مش نخليهم داخل المؤسسه ما نمسهمش ونعاود نستثمرهم باش نكبر المشروع. معناها هنا باش نعمل ديفلوبمون اي اكسبانسيون اي كرواسونس دو لونتربريز. واضح؟ هكا يتسمى اوتو فينانسمون، معناها لونتربريز تمول روحها بروحها، معناها من اموالها الذاتيه، معناها من التريزوروري نتاعها. معناها نعاود 90 مليون اللي تخلقوا جدد في الكاسه او في الكونت كورون بانكير، نعاود مثلا هنا نعاود نرجعهم فهمتني ولا سو فورم دو ماشين والا ماتيريال. دونك قدامكم هنا البيلان الليكيديتي ديما نلقاو ملوطه بالكل من هنا تريزوروري. التريزوروري الفلوس ما نخليهمش في الكاسه خاطر هنا باش يكونوا نون رونتابل، معناها يلزمني نستثمرهم. كيفاش باش نعمل لهم؟ ما غير ما نخرجهم من لونتربريز، ما غير ما نعطيهم لي زاكسيونير، باش نعاود نطلعهم الفوق هنا سو فورم دو ماتير سو فورم دو ماتريال. فوالا دونك ils vont migrer باش يتنقلوا هنا من التريزوروري يطلعوا الفوق للانفستيسمون. لوبيراسيون هكذا اسمها اوتو فينانسمون، تمويل ذاتي. هنا عندك سؤال قال كومون إلي كالكولي، انا مش نجاوب عليه، كيف باش نخليه من بعد. انتم نورمالمون تعرفوها ريبونس تاع قريتوها في ليكونومي، باش نخليها في الاخر. انا كونسيرنون الكور الولاد ديجا تشوفوا فهمتني ولا تو من بعد نخلي لكم النسخه هذا فيه كل شيء اللي كنا نحكيو فيه كل ما نحبش نعطي برشا وقت علاش لخاطر
معناها مش ضيعنا على الكالكول. معناها ديجا انا بعد اللي فصلته انت ترجع واحده واحده تو معناها تفهم ما فماش ان بروبليم. دونك هنا في الاكتيفيتي او نفسر لكم. دونك عندي لي زيموبيليزاسيون مقابلهم الشراء الاخرى مش تلقى لي ريسورس ستابل. وهذه في الاخر الفورمول نتاع لوتو فينانسمون قلت لكم تو من بعد نرجع لها في الاكتيفيتي اللي من بعد، خاطر على ستوك الكل نحكيو فيه الكل توك اون فالو ديتاي في لي زاكتيفيتي اللي من بعد. دونك تنجموا تاخذوا لاكتيفيتي 2 دو ليفر. دونك لاكتيفيتي 2 دو ليفر. دونك هنا فيها شيما قدامكم. هنا لو شيما il détaille les moyens de financement des investissements. معناها كيفاش نمولوا استثمارات المؤسسه. استثمارات المؤسسه كما قلت لكم قبل تمول بالكابيتال باللي زومبرون بالاوتو فينانسمون، لكن هنا اون فا اسي دو لي كلاسيفي. معناها مش نحاولوا نفصلوهم ونبوبوهم. نبدا. عندك لي فينانسمون انترن. الفينانسمون انترن هما كما كنت نحكي لوتو فينانسمون، هو التمويل الذاتي معناها من داخل المؤسسه. سو سون دي فون جينيري بار لاكتيفيتي انترن دو لونتربريز. هما موارد تتخلق داخل لونتربريز ونعاودوا نرجعوهم للونتربريز. والا عندي لي سيسيون داكتيف. سيسيون داكتيف معناه التفريط في الاستثمارات. معناها انت عندك استثمارات تبيعهم تكون لك ليكيديتي. هاك الليكيديتي هكايا تعاود تستثمرها. هذوما الكل سون دي فينانسمون انترن معناها داخل المؤسسه. وعندي لي فينانسمون اكسترن. فينانسمون اكسترن معناها اموال تضخ من داخل المؤسسه سواء سو فورم دو كابيتو. سو فورم دو كابيتو مثلا اوغمونطاسيون دو كابيتال. عندي دي اسوسيي بريفي يجيو معناها هنا اوغمونطاسيون دو كابيتال بار دو نوفو اكسيونير دونك جدد يدخلوا للمؤسسه نتاعنا فهمتي ويجيبوا الاموال نتاعهم. دونك يغذيو لنا لي ريسورس ستابل نتاعنا. والا اوغمونطاسيون دو كابيتال بار لي زونسيان اسوسيي. اش معناها؟ معناها عندك انت معناها دي اسوسيي قدام متشاركين حاطين فلوسهم داخل الانتربريز نتاعك باش يعاودوا يدخلوا لك اموال اخرى يعاودوا يغذيو لك التريزوري نتاعك. هذا زاد كيف كيف سي ان فينانسمون اكسترن خاطر خارج المؤسسه. اوكي دونك هذوما التصنيفات. دونك ما نحاولش نزيد نضيع برشا وقت فيهم باش نتعدى ديريكتومون للوتو في فينانسمون كيفاش يتحسب وشنو حكايته. هذا باش نلقاو في الاكتيفيتي 3. نمشيو لاكتيفيتي 3. Donc, l'activité 3, pour bien préparer ses décisions, le directeur voudrait être éclairé sur la situation financière de son entreprise en prenant appui sur l'analyse de sa rentabilité, de sa performance. Calcul de la capacité d'autofinancement. Donc, قدامكم le petit tableau نخليكم juste 30 secondes باش تقراوه وتاخذوا عليه فكره. من بعد نتعدى للكالكول. دونك الاولاد نعاودوا نقول راهو اللي عنده سؤال ماذا به ما يزيدش يسنى. معناها سي معناها il doit poser les questions à temps خاطر كيكا باش بعد نربحوا الوقت. نعرف سو سون دي شوز سامبل ماهمش صعاب برشا، لكن ثم حاجه مش واضحه في الاوتو فينانسمون سي لو مومون دو لو دير.
دونك خليت لكم الوقت باش تاخذوا فكره تقراوا لي نونسي خاطر سي تري امبورطون باش ما ندخلوش خاطر هو مش حصه مطالعه باش نمل عليكم انا في الواحد. اما شنو جوست هكا لو طون بور ريفليشير 20 سكوند 30 سكوند سا في با دو مال. دونك هنا طلب في الكاف لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. دونك عطانا الريزولتا نت وعطانا الدوتاسيون aux amortissements. La formule c'est quoi? Donc la CAF c'est quoi? C'est le résultat plus l'amortissement. Donc la CAF, donc c'est le résultat plus l'amortissement. Et là, donc, on a deux notions. On a une notion de CAF et la notion de résultat. Je vois le فرق ما بيناتهم. Donc, une fois pour toutes, باش العباد الكل تبدا فيه. أول حاجة الريزولتا هذا سي ان انديكاتور كونتابل هو مؤشر حسابي. دونك هذا نلقاو في البيلان كونتابل كل عام لونتربريز لازمها تخرج ريزولتا كونتابل كو سو سوا بينيفيسير والا بيرد كان عندها ربح والا خساره. هاك ريزولتا كونتابل هكايا باش يكون هو الباز دو كالكول دو لامبو، هو اللي على اساسه باش نحسب الضرائب نتاع المؤسسه. قبل هذايا ما يعبرش على الوضعيه نتاع الكاسه، ما يعبرش وما يقولناش الكاسه فيها فلوس ولا ما فيهاش فلوس، لخاطر سيتيروندو كونتابل هي مؤشر حسابي لا اكثر ولا اقل. هو كيفاش يتحسب الريزولتا؟ ناخذوا لي برودوي نتاعنا اللي هما الكونت 7 ونحي منهم لي شارج نتاعنا الكونت 6. كونت 7 موان كونت 6 نلقاو لي برودوي موان شارج نلقاو لو ريزولتا نت. ريت الريزولتا نت هذا بالنسبه للفينونسي ما يعني له حتى شيء. بالنسبه للفينونسي الحقيقه الثابته الوحيده بالنسبه ليه هو قداش عنده في الكونت كيس وقداش عنده في الكونت بونك. هذا هو اللي يهمه سكون ابل لا تريزوري، معناها قداش عنده سهوله. الريزولتا كونتابل ما يعطيكش سهوله، هي نتيجه على الورق، معناها سي دو كالكول كونتابل بير كونتابل، هو على اساسه مش نحسب لامبو. واضح؟ دونك انا هنا مادامني قدام ديريكتور فينانسي، الديريكتور فينانسي اي قرار مش ياخذه على اساس قداش عنده فلوس في التريزوري، قداش عنده في الكونت بونك وكونت كيس. دونك اوتوماتيكمون il doit ajuster cette grandeur. المؤشر هذا الريزولتا يلزمو يعدل فيه. ايش معنى يعدل فيه؟ معناها ثم حاجات يلزمو يزيد فيهم ولا ينقص فيهم باش يوصل للمؤشر المالي بتاعه اللي هو الكاباسيتي دو فينانسمون. كاباسيتي دو فينانسمون ايش معناه؟ معناه قداش عنده سيوله في الكونت كيس وكونت بونك. Autrement dit, la CAF, c'est la liquidité générée par l'activité d'exploitation de l'entreprise. هي السيولة التي تفرزها نشاطات المؤسسة. عندك عام كامل وانت تخدم، بعدك التعب هكايا وكل خدمة هاكي النشاط نتاعك در عليك أموال، ثم فلوس خرجت جديدة. كان عندك في الكونت كيس 10 ملايين ولا عندك 100 مليون، ثم 90 مليون تخلقوا جدد. ليكيديتي سيولة موجودين في الكونت بونك. ال 90 مليون هاكوما جدد هاكوما سي لا كاف. هي شنو؟ سي لا ليكيديتي جينيري بار لاكتيفيتي ديكسبلوطاسيون دو لونتربريز، هي السيولة التي أفرزتها نشاطات المؤسسة. واضح؟ هذه اللي تهمني هنا في الفينانس. دونك باش نعمل له 72 زائد 68 140، هذه سي لا كاف. باهي الكاف هذه 140 و 300 هذه ينضرب كل اللي هو مش يستثمرها، لا ما يستثمرهاش الكل، كي يستثمر منها جزء هكا. هو علاش؟ شوفوا علاش. نرجعوا هنا ايش قال لك بعد ما قال لك ديتيرميني لا كاف؟ قال لك ديتيرميني لوتو فينانسمون. لوتو فينانسمون هو التمويل الذاتي، معناها هما الفلوس اللي مش يستثمرها. بعد شنو؟ بعد ما ينحي من الليكيديتي هذه، بعد ما ينحي من الكاف، ينحي لي ديفيدون اللي هما ارباح نتاع لي زاكسيونير. نفسر لكم. طبعا احنا عندنا قلنا في الكاس 10 بلاي، رجعنا في اخر العام لقاهم 190 مليون، تخلقوا 90 مليون هكوما. شنو نعملوا لهم؟ ثم جزء منها 20 30 يمشي للمساهمين، يمشي ليزاكسيونير، والفاضل اكيد نهزوه باش نعاودوا نستثمروه داخل المؤسسه. دونك ديما احنا شنو نعملوا للكاف؟ نشوفوا روحنا كان عندنا قرض مثلا قديم ماهوش خالص نخلصوا، دونك اون فا بايي لي زونغاجمون فينانسيي نتاعنا، معناها اون فا بايي لي ديت فينانسيير نتاعنا. كان معناها عندنا دي ديت فينانسيير،
مش نخلصوا لي زاكسيونير بعد ما نقوموا بالشيء هذا، كون نخلصوا لي ديفيدوند معناها ارباح تاع لي زاكسيونير اللي يوصل هكا باش يتسمى اوتو فينونسمون. دونك هنا l'autofinancement c'est la CAF moins dividende. قال calcule le montant de l'autofinancement. دونك باش ناخذوا المونطون تاع الكاف اللي قيناك 140 ونحيو منه 30 باش نلقاو l'autofinancement. بعد قال لك expliquer comment une entreprise utilise la CAF كيما كنت نحكي لكم. دونك الكاف نستعملوها بعدة طرق، يا اما فهمتني ولا باش نخلصوا بها لي ديت فينونسيير، يا اما نخلصوا بها لي زاكسيونير تاعنا، والبقيه المتبقيه نخلصوا بها لي نعملوا بها investissement. C'est ce qu'on appelle autofinancement. Donc, la capacité la capacité de l'entreprise à financer, la rémunération des apporteurs de capitaux, dividendes, donc renouvellement des actifs immobilisés, c'est l'autofinancement, c'est l'investissement, l'expansion de l'entreprise, c'est le développement. C'est un autofinancement, c'est le développement de l'entreprise, c'est l'investissement. باش نتعداو للكالكول دو l'autofinancement et de la CAF. الكاف كيفاش تتحسب. دونك هنا باش نبداو في شويه كور. لا كاف c'est quoi? La CAF c'est les encaissements moins les dépenses. معناه les flux entrant dans la trésorerie d'entreprise، الفلوس المداخيل تاع المؤسسه الى المصاريف تاع المؤسسه. نقولوا ديكاسمون معناها المصاريف كو سوا معناها ماتير بريمير، سالير دي زوفري، معناها خلاص نتاع الخدامه، البايمون دي لوي، الكريم تاع المحل، هذوما الكل سو سون دي ديبونس. ولي زونكاسمون هو شيفر دافير، هما المداخيل الفلوس اللي دخلت الكاسه. دونك لي زونتري دارجون موان لي سوري دارجون يعطيني لا كاف. C'est la liquidité générée après exploitation. هي السيولة التي تفرزها نشاطات المؤسسة. هذه سي لا كاف، هذه اللي تهم الفينانسي. دونك الفينانسي تشوفوه الريزولتا ما تهموش، تهمو لا كاف. سوف كو انا نحب تويك نشوف الكاف كيفاش هذه نخرجها من الريزولتا. دونك لا كاف نحب نخرجها من ريزولتا. اش معناها انا اذا يبدا عندي ريزولتا كونتابل كيفاش نعمل كومون جو في لاجوستي سو ريزولتا باش نخرج لا كاف. دونك لا فورمول سي كوا؟ دونك ريزولتا بلس لي charges non décaissables. Donc, résultat plus les charges non décaissables, moins les produits non encaissables. De toute façon. قبل ما نجم ندخل في الشارج نون ديكيسابل برودوي نون انكيسابل. دونك على الاقل خلينا نفسروا الريزولتا شنو هي قصته هذا. تبع الريزولتا سي كوا؟ قلنا الريزولتا هو سي لي برودوي موان لي شارج. هذوما لي برودوي هما لي كونت اللي يبداو بالسات. كيف شكون مثلا كيما الفوند دو ماتير، كيما الفوند دو برودوي فيني، كيما الفوند دو مارشانديز، كيما برودوي دي زاكتيفيتي انيكس. هذوما كلهم دي زونتري دون لونتربريز، هذوما كل مرابح. الاتعاب لي شارج. دونك ردوا بالكم ان نو با كونفوندر لي شارج افيك لي ديبونس. دونك كلمه شارج اعم بياسر من كلمه ديكاسمون، من كلمه ديبونس. علاش؟ احنا الريزولتا كونتابل كيفاش نحسبوه؟ ناخذوا لي برودوي معناها المرابح نتاعنا ونحيو منهم الاتعاب بالكل بجميع انواعهم. وقت نقولوا اتعاب معناها الخسائر، معناها لي بيرت، الخسائر. كيف شكون اللي خسائر؟ مثلا كيما مثلا الماتير بريمير. الماتير بريمير بالنسبه لي انا خسائر. هيك وقت تشري ماتير بريمير تخرج فلوس من الكاس، سي ديبونس، مصاريف. وتزيد عليهم مثلا لي زامورتيسمون. كيف لي زامورتيسمون سو سون دي شارج، هما اتعاب خسائر. نعطيكم مثال بسيط. عندك مثلا ماشين، الماشينه كي شاريها ب 100 مليون، كل عام ضايع من قيمتها 10 ملايين.
ال 10 ملايين هكي اللي مش تضيعها من قيمتها الماشين، هكي امورتيسمون، هكي سي اون شارج نون ديكيسابل، هكي اتعاب هما خسائر، لكن ما تمثلش خروج فلوس. معناها هي وقت اللي ترجع الماشين عام جاي مش تلقى قيمتها 100 مليون، مش تلقى 90 مليون، ثم 10 ملايين نقصت من قيمتها. هكوما يتسموا بالنسبه لي احنا خسائر، شارج، معناه ينقصوا في الريزولتا. معناها وقت نجي نحسب الريزولتا نتاعي كونتابل نحسبهم كخساره، معناها ينقصوا بيرد، واضح. لكن بالنسبه للفينانسي، بالنسبه للي بالتريزوري، ما ثماش فلوس خرجت من الكاسه، هذه هي الاشكاليه، واضحه الفكره. دونك هكا علاش احنا وقت نجيو نحسبوا الكاف، الكاف ايش يهمنا في الكاف؟ احنا يهمنا كاين لي ديبونس، لي شارج نون ديكيسابل هذوما كيما لامورتيسمون ما يهمونيش. دونك شنو نعمل لهم انا؟ نزيدهم على الريزولتا. علاش؟ انا مو نحيتهم من الاول هاكم موا، مو نقصوا هما من الريزولتا، شنو نعاود نعمل لهم انا؟ متسلفه مردود هاكا اللي نقصهم يعاود يرجعهم باش يعاود يرجع للكاف، خاطر في الكاف احنا نحيو كان الديبونس، واضح، كان الديكيسمون، لي شارج نون ديكيسابل ما يتنحاوش، دونك يعاودوا نرجعوهم للريزولتا، واضح. دونك ناخذ الريزولتا نزيدوهم لي زامورتيسمون. ولي برودوي نون انكيسابل كيف كيف هما سو سون دي برودوي، هما ارباح، لكن ارباح ما عندهمش المظهر نتاع اموال، واضح، هما ارباح ما يتمثلوش في اموال. دونك شنو نعمل لهم انا؟ مادام انا حاسبهم من الاول مع الارباح بوزيتيف، دونك شنو نعمل لهم انا؟ نعاود جو في لي ريترونشي، نعاود نقصهم منين؟ من الريزولتا، واضح. خاطر في الكاف انا يهمني كان لي زونكيسمون بور، كان المرابح اللي لها معناها المظهر نتاع الاموال، واضح. هذوما سكون نابيل لي برودوي نون انكيسابل، دونك لازمنا نقصوهم. باهي، نمشيو لاكتيفيتي 4، نحاولوا نطبقوا مع بعضنا لي فورمول هذوما. باش نحاول نقدم ديريكتومون للجرون بي وين ثم الكالكول. نمشيو مع بعضنا للكتاب نقراو مع بعضنا. هنا في الكتاب شو عندي هنا لي زاشا، دونك هذوما نون ستوكي، عندي لي زاشا دو مارشانديز، عندي لي سيرفيس اكستيريور، هذوما الكل يبداو بالستة، هذوما تسموا دي شارج. اللي يبداو بالسبعه دونك عندي دي برودوي ديزاكتيفيتي انيكس، فون دو مارشانديز، فون ديفيرس، هذوما يتسموا لي برودوي. نورمالمون وقت نجمع جماعه السبعه الا جماعه السته، دونك برودوي مون شارج نلقاو ريزولتا. ديجا هو طالبنا فيها، قال لك احسبها لي ريزولتا. سوف كو لي شارج ماهمش بكلهم دي ديبونس. ريتو البتيتان هنا قال لك دون امورتيسمون 25000 سي اون شارج نون ديكيسابل، مع يوصلك ل 207 هكا باش تلقاو لامورتيسمون اللي قيمتها 25 اللي هي شارج نون ديكيسابل. وقت اللي نجي نحسب الكاف لازمني نعاود نزيدها. في لي برودوي تو في الدو وفي التروا هنا قال برودوي نيت سور سيسيون 700 و 300 سون دي برودوي نون انكيسابل. دونك مادام برودوي نون انكيسابل دونك يلزمهم يتزادوا على يلزمهم ينقصوا من الريزولتا باش نتحصلوا على الكاف. اوكي، دونك هذوما لي دوني نتاعنا. دونك نخلي لكم 2 مينوت 3 مينوت باش تحاولوا تعملوا الكالكول نتاع الريزولتا، ومن بعد باش تحسبوا لي الكاف عن طريق الفورمول اللي قلت لكم عليها هذه. دونك عطيتكم الفورمول نتاع الكاف. الكاف سي كوا؟ سي الريزولتا بلوس لي شارج نون ديكيسابل موان لي برودوي نون انكيسابل. دونك تصور العباد الكل خذاوهم لي فورمول، لي 3 فورمول هذوما دو باز. دونك جو في فو ليسي مينوت، بعد نرجع لكم لو طون اللي بديتوا تحسبوا في الريزولتا وفي الكاف.
دونك نرجعوا للكوريكسيون تاعنا. دونك عندنا الريزولتا كيفاش باش نحسبوها. دونك باش ناخذوا هذوما لي زيليمون كي كومونس افيك لو 7. Donc, ce qu'on appelle les produits moins les charges. Donc, produit moins charge, ça me donne le résultat. Donc, on a les produits moins charge. Donc, les produits هما المبيع نتاع السنة. ايش معنى المبيع؟ autrement dit c'est le chiffre d'affaires اللي هما المداخيل. معناها قداش دخلنا فلوس، قداش بعنا برودوي معناها في الاني نتاعنا. موان لي شارج معناها الاتعاب الخسائر نتاعنا. دونك لي برودوي موان لي شارج الكل. دونك باش نلقاو 72% 60. هذا سيتي ان ريزولتا كونتابل. اش معناها ريزولتا كونتابل؟ معناها هذا تلقاه في البيلون انت موجود مع لي ريسورس. معناها هذوما الربح نتاعنا عام خدمه، لكن ربح كونتابل هنا بالنسبه للفينونسي ما يعنيه في حتى شيء. هذا دونك شنو مش يعمل هو لو فينونسي؟ il va l'ajuster. كيفاش؟ دونك مش ياخذ. دونك عندك الكاف هي شنو؟ سي لو ريزولتا نت d'exploitation moins les produits non encaissables plus les charges non décaissables. دونك هنا مش يرجع لي برودوي نتاعو ومش ينقص من هناك 700 و300 اللي هما سو سون دي برودوي نت سور سيسيون ديموبيليزاسيون. هاك 700 و300 اللي هما ارباح سو سون دي برودوي لكنهم نون انكيسابل، معناها ما يمثلوش دخول فلوس. تقول لي كيفاش؟ تفسر تبعك. برودوي نت سور سيسيون ديموبيليزاسيون اش معناها؟ معناها انت هو ربح جاي من تفريط في في مثلا ماتريال، في ماشين ولا انت نورمالمون وقت اللي تجي تفرط فهمتي ولا في ماشين. نعطيكم ان كا بسيط هنا باش تاخذوا فكره. تبع مثلا نقولوا احنا مثلا الماشين نتاعنا قيمتها 40,000. كل عام باش تضيع من قيمتها امورتيسمون بوتيتا نقولوا 10,000. دونك تفهموا لي دوري دو في نتاعها سي 4 سنوات. دونك العام ضيع من قيمتها 10,000. نقولوا احنا استعملناها 3 سنين هكا هو. دونك وقت نقولوا استعملناها 3 سنين هكا هو واش معناها؟ معناها راهي ثم فالور كونتابل نت في سي ان، معناها تبقى من قيمتها بعد الاستعمال تاع 3 سنوات نورمالمون مش تبقى من باين نقولوا استعملناها عامين هكا هو. عام استعملناها عامين. دونك قداش باش تبقى من قيمتها؟ باش تبقى من قيمتها 20,000. نعم هي قيمة 40,000 على 4 سنوات. دونك كل عام ضيع 10,000. أنا سكون أبيل l'amortissement. استعملها عامين. دونك au bout de l'année 2 دونك بعد عامين استعمال في سي ان 2 دونك باش يتبقى من قيمتها 20,000 خاطر ضاعت ال 10,000 الأولى وضاعت 10,000 الثانية. باش تبقى من قيمتها 20,000. باهي نقولوا احنا مثلا بري سيسيون. بري سيسيون معناها بقداش فرطت فيها؟ قولوا فرطنا فيها ب 25,000. دونك إذا تفرط فيها أنت ب 25,000 لا قداش مش تربح؟ مش تربح 5,000 اللي هي شنو؟ اللي هي البري سيسيون اللي هي 25 إلا 20,000. ال 5,000 كيش تسمى هيك؟ 5,000 هي تسمى بلو فاليو. تسمى بلو فاليو. اش معنى بلو فاليو؟ بلو فاليو معناها هما الارباح. بلو فاليو معناها الارباح اللي تجيك من التفريط في التجهيز. تبقى البلو فاليو هذه البلو فاليو دو سيسيون. ردوا بالكم ال 5,000 هذه بالنسبه لنا احنا ما تمثلش السيوله. السيوله وين؟ السيوله هي في ال 25,000 خاطر كنت بعتها ب 25,000 في السوق. ال 5,000 شنو هذا؟ سي ان ريزولتا، سي ان ريزولتا دو سيسيون. هو ربح حسابي على الحساب على الورق ربح 5,000 لكن هو حقيقه قد دخل فلوس الكاسه 25,000. دونك ال 5,000 نتاعنا هذه تحطت هي في الكونتابيليتي مع الارباح لكن بالنسبه لنا احنا ماهيش ارباح انكيسابل، ماهمش ارباح تمثل دخول فلوس. دونك شنو نعمل لهم وقت نجي نحسب الكاف؟ انا نعاود نقصها. قريتو هنا
كان نقصتهم 700 و300 هذوما لي بلو فاليو نقصتهم من الريزولتا نتاعي. والامورتيسمون اللي هي بالنسبه لينا احنا تمثل اون شارج نون ديكيسابل، هما اتعاب خسائر اللي ما تمثلش خروج فلوس. نعمل له نعاود نزيدهم. لوبيراسيون هذه تسمى اجوستمون دو ريزولتا. دونك جاجوست لو ريزولتا بور سبفونير على كاب. دونك الكاب نتاعي 96. باش نلاحظوا هنا، نلاحظوا اللي في كل الحالات نورمالمون ديما الكاف الليكيديتي نتاعي الحقيقيه في التريزوري ديما تلقاها اكبر من ريزولتا كونتابل. معناها العبد اذا في الكونتابيليتي نتاعو ديكلاري 50,000 ربح، حط في بالك راهو في الكاس عنده 150. علاش؟ خاطر جينيرالمون ديما تلقى عندي امورتيسمون تاع لي ماشين، فهمتني ولا، اللي هو حاسبهم على لي بيرت، حاسبهم على الخسائر، فهمتني ولا، في الكونتابيليتي. لكن من الناحيه الماليه ما ثماش خروج فلوس، هما فلوس موجودين في الكاس. اوكي، دونك قال لك احسب لي الديفيدون لونسمون. دونك جوست الكافك اللي لقيناه باش نحي منه الديفيدون مع الفلوس اللي باش نوزعوهم على لي زاكسيونير. نلقاو 93 68. هذا سي لو تو فينانسمون. دونك سي فو ريتونير من هنا سي كوا، هي الفورمول هذه اللي هي شنو هي؟ لا كاف سي لو ريزولتا نيت ديكسبلوطاسيون موان برودوي نون انكيسابل بلس شارج نون ديكيسابل. هذا سكي فو ريتونير. انا باش نعطيكم توك فورمول مختزله اللي انا حاجتي بها من بعد تصلح لنا على طول الشابيتر، هي التاليه. هاوي اول حاجه les produits non encaissables هذوما les prix الريزولتا دو سيسيون لي بلو فاليو كل شيء هذوما جينيرالمون في ليزرسيس ما يجيوكمش. شنو انا اللي باش يجيني في ليزرسيس؟ تجيني لامورتيسمون اللي هي سي اون شارج نون ديكيسابل. هكا علاش جو في ريتونير سيت فورمول. دونك كاف est égal résultat plus amortissement. دونك اذا يعطيك الريزولتا انت وعندك لامورتيسمون تاع لي ماشين، il suffit انك تزيد لامورتيسمون لو ريزولتا تلقى الكاف نتاعك. تقول لي وين البرودوي نون انكيسابل؟ ديما جينيرالمون يتيكال زيرو، اصلا في لي دوني ما يذكروش، معناها في لي زيكزاسيس ما يحكيوش عليه هذا البرودوي نون انكيسابل. دونك جينيرالمون حتى كلمه شارج نون ديكيسابل ما تسمعهاش، تسمع كان كلمه امورتيسمون. عندك امورتيسمون ديريكتومون تزيدوا لو ريزولتا نيت ديكسبلوطاسيون تلقى الكاف. هذه سي لا فورمول ا روتونير. اوكي، من بعد انا ريتو لي فورمول هذوما الكل باش نخليهم لكم في من بعد على البلاتفورم تو نعطيهم لكم منظمين وامورهم واضحه. مي بور لو مومون حاول انت تتبع معايا في الكور، خاطر راهو شوف الكور ما تنجمش تعوضه بحتى شيء. علاش؟ خاطر كنت تبدا تفهم لي ديتاي نتاع لي ديتاي بالقدام تاع الكور، بعد لي زيكزارسيس تولي مسرح فيهم، تولي اوتونوم، تنجم تخدم وحدك في لي زيكزارسيس. عندي مش نقول لهم جماعه الباك وقت يجي مثلا واحد يعدي دفوار من بعد مثلا دفوار سانتيز ويجيب فيه 6 ولا 7، يقول لي والله خدمت السيريات بالكدا واموري واضحه كل شيء، لكن معليش جبت 7. سي برشا، خاطر انت اش عملت لهم السيريات جوست فهمت ولا تخدم فيهم كي الماكينه ماشينالمون، ما دخلتش في لي ديتاي، ما حاولتش تفهم لينونسي. والفهم نتاع لينونسي ما يجيش في صبيحه وضحى، سي ان ابرونتيساج، يجي بالوقت. منين يبدا من الكور، من اللحظه هذه وقت تبدا تقرا في الكور نظم لي فورمول نتاعك، تحاول تفهم الكور على قاعده صحيحه باش من بعد وقت اللي تدخل في لي زيكزارسيس تولي تدخل في الفهم. واضح؟ دونك كملنا لوتو فينانسمون اللي هو مورد من الموارد. دونك ذكرتم احنا اش قلنا الموارد على باز. دونك عندي ثلاث اللي هما شنو؟ نرجعوا للصفحه الاولانيه نتاعنا نتاع الكور. دونك عندنا فهمتني لوتو فينانسمون، هذايا سي ان فينانسمون انترن. بعد لي زوز موارد الاخرين هما لي ديت لي زومبران. من بعد نشوفوا لي كابيتو. توك نبداو في لي ديت في لي زومبران. دونك تشوفوا لي زومبران معناها القروض البنكيه. عندي زوز انواع تاع القروض البنكيه. باش نبداو في الاكتيفيتي 5 بالنوع الاول. دونك هنا باش نبداو في لي كالكول فينانسي. ناخذ l'activité 5 مع بعض. قال لك la boulangerie installée à Bizerte a réalisé les investissements suivants. Donc vous avez un four et une machine. Donc عندك four ou machine. Donc le four c'est une acquisition ou le machine c'est une acquisition. Deux acquisitions ensemble, ça me donne ce qu'on appelle un investissement. Donc,
باش نبداو من التفكير. investissement, ce qu'on appelle le I0, le I0 est égal à quoi? Est égal à la somme des acquisitions. C'est la somme des acquisitions. ايش معناها مجموع الاقتناءات، معناها الوقت تجمع، معناها باش نعملوا بروجي، هذا البروجي ينجم يكون مع اكيزيسيون. اكيزيسيون اش عندها؟ كل اكيزيسيون عندها سكون ابيل اون فالور دوريجين، في او فالور دوريجين. معناها كيما هنا، دونك هنا الفور عنده فالور دوريجين والماشين عندها فالور دوريجين، وقت تجمعهم زوز مع بعض يعطيني لو اي زيرو. لو اي زيرو سي لو كو دو لانفستيسمون، معناها قيمه الاستثمار. نمشيو شنو طالب مني هنا في السؤال. Donc, les calculs financiers, les tables. Mais, donc, pour financer ces investissements, le responsable de l'entreprise a procédé ainsi. Donc, c'est ce qu'on appelle les ressources de financement. Donc, on a les ressources, on a 4 ressources. Ou les ressources, ou l'augmentation de capital. On a من ثروته الشخصية، ولا باش يجيب un nouveau apport، معناها موارد من ثروته الشخصية، مش يضخهم جدد. En numérique, معناها sous forme d'argent، مش يصبهم directement في التريزوري. قيمتهم 20,000 دينار. Un emprunt 50,000 auprès de sa banque. هذا c'est قيمة القرض. Utilisation de la valeur acquise de capital 5,000 placés depuis 4 ans. نفسر. donc عنده قرض، قلت قرض عنده كابيتال، معناها عنده 5,000 دينار، هذه مش يصبها بلاسي، معناها مش يصبها في الكونت ايبارني في دفتر الادخار لمده 4 سنوات، معناها مش يصب 4 مرات 5,000 5,000 5,000 5,000 لمده 4 سنوات، وش ياخذوا عليهم مرابيح بنكيه قيمتهم 10%. سي سكون ابيل ديزانتيري. الفلوس هذوما بعد 4 سنوات يلمهم باش تعطيه فالور اكيز، اكيد باش يزيد يساهم فيها في التمويل. الطريقه الرابعه في التمويل هي شنو هي؟ لو ريست فينانسي با لي ريسورس بروبر دو لونتربريز. هنا مش يمد يده ديريكتومون لو تريزوري ويجبد فلوس، هذا يتسمى اوتو في فينانسمون. نمشيو للاسئله. قال لك ديتيرميني لو بوزوان دو فينانسمون دو لونتربريز. قال لك ديتيرميني لو بوزوان دو فينانسمون دو لونتربريز. ايش معنى بوزوان دو فينانسمون دو لونتربريز؟ معناه حاجه المؤسسه للتمويل. دونك نخلي لكم 1 مينوت تحاولوا تثبتوا فيها باش تخرجوا لو بوزوان دو فينانسمون، معناها لو مونك دو ليكيديتي ابري انفستيسمون دو لونتربريز. معناها هنا في الوضعيه هذه لونتربريز قداش حاجتها من الاموال. من بعد vous allez calculer la valeur acquise du capital. donc نرجع لكم بعد دقيقه.
دونك بيان دونك خليت لكم دقيقتين جوست على الاقل باش تقراو لينونسي سي تري امبورطون. شوف ديما نعاود ناكد عليها ريتو البارتي نتاع الكور مهمه جدا خاطر ثم دي نوسيون كلمات مفاتيح لازم واحد يبدا متمكن منهم خاطر غدوه كان عشنا تبدا قدامك اكزرسيس مهما كان سيبتو يفو اتر اوتونوم لازمك تكون مستقل بذاتك لازمك تعرف وقت اللي تقرا لينونسي تفهموا شنو طالب منك. هنا اش قال لك ديتيرميني لو بوزوان فينانسمون معناها حاجاتك من الاموال قداش يلزمك فلوس. دونك ترجع لصفحه 233 اش قال donc il va investir dans un four de pain donc 33 240 ou une machine à pétrir 51 000. donc هنا لقى لي لا تي في اللي حكى لي على اورتاكس عاد شيء donc il suffit اني نجمع les deux coûts d'acquisition. donc نجمع الكو d'acquisition نتاع الاولانيه والكو d'acquisition نتاع الثاني لي دو فالور دوريجين تلقى البوزوان دو فينانسمون تاعي واضح. دونك هاو دونك يسوفي باش نجمع 33 نتاع الفور وال 51 نتاع الماشين باش نلقى الكل في الكل نلقى ال 84 نتاعي هذا سي لو بوزوان دو فينانسمون. باهي نفرضوا جدلا هنا جات ثم تي في ديما تاخذ فالور تي تي سي لو نيت ابيي هكا هو لو بوزوان دو فينانسمون. دونك لو بوزوان دو فينانسمون معناها حاجاته كامله الاموال قداش يلزمك فلوس باش تمول المشروع نتاعك ديما تاخذ فالور تي تي سي. دونك هذوما انوتي لازم اللي قاعد نحكي فيهم. قال كالكولي تويك لا فالور اكيز دو كابيتال. دونك عرفنا احنا الكل في الكل قداش يلزموا فلوس تويك باش نجيهم بالواحد هذا. دونك هنا عندي الكابيتال واضح 20 الامبران ظاهر 50 المشكله في الفالور اكيز ال 5000 هذه اللي ديبوزيتها لمده 4 سنوات قداش مش تعطيني بعد 4 سنوات. قال كالكولي لا فالور اكيز دو كابيتال بلاسي اي اون ديدوير لو مونطون دو فينانسمون بروبر. دونك لازمني نطلع الفينانسمون الثالث هذا الفالور اكيز باش نجم نخرج الفينانسمون لو ريست الرابع هذا واضح. خلينا نبداو بالفالور اكيز. دونك 5000 هذه لمده 4 سنوات قداش مش تعطينا. Donc, نقراو بالكدا قال utilisation de la valeur acquise d'un capital de 5000 placé depuis 4 ans. اش معناها depuis 4 ans؟ معناها عنده 4 سنوات من اللي اتصب. باهي هنا تبع شطان عطانا هنا لا تابل 1. اش معناها تابل 1؟ تابل 1 هذه هي تخول لك باش تقدم في الزمن. هنا نحاول نفسر لكم شويه هنا باش تفهموها. تابل 1 علاش نستعملوا تابل 1 هنا؟ هذه سيدي نستعملوها باش نقدموا في الزمن. اش معناها؟ معناها انت مثلا عندك في اللحظه صفر عندك ان كابيتال سي ونقولوا احنا فهمتي ولا بلاسي اليوم بعد 4 سنوات تحب تعرفوا قداش باش يعطيك. كيفاش باش تعمل انت؟ مش تاخذ الكابيتال هكا مثلا نحن نقولوا الكابيتال نتاعنا 5000 مش تاخذ ال 5000 انت هيك وتضربها فيش؟ تضربها في 1 plus le taux d'intérêt نتاعنا c'est 10% donc 0,1 10% à la puissance عدد السنوات اللي مش تحط فيهم الكابيتال تاعك اليوم 4 donc à la puissance 4 donc 1 plus i 1 مع taux d'intérêt الكل في الكل قوة 4 معناها 4 سنوات. هذا سي كوا هذا؟ هذه سي لا كابيتاليزاسيون افيك ان انتيري كومبوزي. علاش ما عملتش حسبتش الانتيري وزدته ديريكتومون للكابيتال؟ لسبب بسيط جدا. هنا انتيري كومبوزي اش معناها؟ معناها ريت انت ال 5000 هكايا نقولوا احنا مش تخليها من هنا حتى تمشي لاخر العام باش تجيب لك انتيريس. في وقت باش نبدا العام الثاني انا الانتيريس الجديد نتاع العام الثاني ما نحسبوش على 5000 لا نحسبوا على 5000 مع الانتيريس الجديد. دونك هنا تسمى تخلق لي سكون ابل ايفي دو بول دو نيج تراكم. معناه الانتيريس دائما يتحسب على الكابيتال الاخراني اللي هو ديجا محسوب فيه الانتيريس الجديد. دونك يمشي هكاك كل الانتيريس يمشي ويكبر سكون ابل الانتيري كومبوزي. معناه ديما الانتيريس يتحسب على الكابيتال مع الانتيريس الاخراني. فوالا دونك هذا هاك علاش هنا نستعملوا زمنا تابلو
Donc, table 1, l'objectif نتاعها c'est quoi? C'est avancer dans le temps. Donc, عندك 5000 انت اليوم، بعد 4 سنين قداش باش تعطيك؟ باش تعطيك 5000 مع 1 مع 0.1 على puissance 4. Donc, هنا valeur acquise 5000 plus le taux d'intérêt, le taux à la puissance 4. Donc, هذه تشوفي هنا هذه c'est la valeur acquise. تبعوا الفالور اكيز هذه توك هنا مناش متكونه من دو بارتي. ثم لا فالور دو كابيتال انيسيال هو لانستون زيرو ولو كوفيسيون اللي هو 1.464. ريتو هذا الكوفيسيون اللي تضرب في 5000. هذا كيفاش عملناها؟ هنا هذا تعمل بتابل 1. هذه اللي تابل هذه اسمها تابل 1، هذه اسمها تابل 2، هذه 3، هذه 4 وهذه 5. ريتهم الاربعه هذوما ما يهمونيش تو. تهم كانت تابل 1. شنو هي تابل 1؟ اللي الفورمه نتاعها هكا 1 بلس اي على بويسونس ان. هذه سي لا تابل 1. سي زيرو تحط هنا الكابيتال نتاعك في اللحظه الصفر وتضرب في الكوفيسيون يعطيك ديريكتومون بعد عام، عامين، 3، 4، 5، 10 سنوات قداش يتولي الفالور نتاع الكابيتال. هنا كيفاش تخدم؟ هنا تو دانتيري هكا 10%. هنا انا شناخذ 4 ليني 4. على ليني 4 خاطر جو في لا بلاسي سور 4 ans. كان قال لك فوزالي لا بلاسي سور 5 ans راني خديت الليني 5. هنا باش ناخذ ليني 4 1.464. نرجعوا للكوريكسيون. دونك 5000 باش تضربها في 1.464 هذه باش تعطيني لا فالور اكيز اللي هي 7320. باهي دونك واضحه الفكره. دونك هذه سي لا فالور اكيز. هو فاش طلبني فاش تو بعد الفالور اكيز طلبني في لو ريست. دونك لو ريست سي كوا؟ هو باش تاخذ القيمه البزوان تاعك الكل، تنحي منه 20 تاع الكابيتال، تنحي منه 50 تاع لومبران، دونك تنحي منه 70، تنحي منه 7000 تاع الفالور اكيز نتاعنا، واللي تبقى هكا سي لوتو فينانسمون، سي لو فينانسمون بار ريسورس بروبر، التمويل الذاتي. معناها هذا ايش معناها؟ معناها اللي تبقى ما نجمتش نخلصوا بالكابيتال وما نجمتش نخلصوا باللومبران وما نجمتش نخلصوا بالإيبارني، باش نمد يدي للكاسه معناها مثل التريزوري وخرج فلوس هكا يتسمى اوتو فينانسمون. نرجعوا نشوفوا كيفاش حسب. دونك خذا ال 84 اللي هو البزوان، نحى منه ال 20 وال 50 بقات له 14. هاك ال 14 كما نحى منها الفالور اكيز، ها هو الفالور اكيز معناها نحى منها ال 14 نحى منها 7000 بقات له 6000. هكي سي لوتو فينانسمون. دونك سون اوريجين اي انترن، معناها مصدره هو ذاتي ومن داخل المؤسسه، معناها افرزته نشاطات المؤسسه. دونك لا تريزوري ديسپونيبل دون لا كيس ou le compte courant bancaire. راهو اللي ما فهمش حاجه يجب يبارتيسيب ديريكتومون. عندي الميكرو قدامي ونجاوب لكم لايف. قال لك كلاسي لي ريسورس. دونك لي ريسورس الموارد نتاعي جو في لي كلاسي. دونك عندنا لومبران هكا اكسترن، عندي لوغمونطاسيون دو كابيتال اللي اكسترن، وعندي لوتو فينانسمون اللي ان انترن. نرجعوا دونك الكلاسمون. دونك هاو كلاسيتهم لكم هنا باش تشوفوا. دونك لي ريسورس، دونك عندي لوغمونطاسيون دو كابيتال اللي كاين اكسترن خارج المؤسسه، لومبران اللي اكسترن من خارج المؤسسه، والفالور اكريز اللي ان interne ainsi que les fonds disponibles. Donc, ce sont des ressources internes. Interne معناها أفرزتها نشاطات المؤسسة، externe معناها ضخيناها من خارج المؤسسة كما الكابيتال واللومبران. نكمل هنا ماذا بيا هنا نكمل بالفورمولا الثانية هذه بالتابل 2. شنو الفرق بين التابل 1 والتابل 2؟ تبعوني هنا وقت يبدا عندك سي زيرو. سي زيرو معناها كابيتال بلاسي ا لانستون زيرو. ريتو سي زيرو معناها عندك مبلغ كيما هنا 5000 تحب تشوفه بعد 4 سنوات شنو يعطيك. هنا تستعمل طابل ا. هنا اذا نحب نعمل بالعكس ايش معناها؟ معناها يبدا عندي هنا داك 7000
هاك 7320. وتحب تشوف بالعكس هنا، تحب تشوف بالعكس في اللحظة صفر قداش بلاسيت انت. هنا لازم تستعمل لا تابلو 2. هنا نستعملوا تابلو 2. دونك في كلمتين، دونك تابل 1 تقدم بها في الزمن وتابل 2 تؤخر بها في الزمن. العملية هذه تسمى كابيتاليزاسيون. وهذه تسمى l'opération هذه تسمى actualisation. دونك هذه اش معنى كابيتاليزاسيون؟ معناه هنا تراكم اموال، معناه راس مال، معناه فلوس بعد مده قداش باش تولي، معناه باش تتراكم، باش تستثمر، باش تقدم فلوس، باش تقدم بهم في الزمن. دونك مش يكبروا بالطول دانتيري. هذه سي تابل 1 سي كابيتاليزاسيون. دونك بالعكس اذا عندك فلوس تحب تشوف انت قداش حطيت انت قبل بثلاثه ولا باربعه وبخمس سنين، هكا سي لا تابل 2، هكا اكتواليزاسيون، تحيين. معناها انت فلوس مش تحينها، مش تشوف انت تقول انا قبل ب5 سنين قداش كان عندي. هذه سي لا تابل 2، هي تقول لك قداش كان عندك. دونك نفس البرانسيب، ناخذ الكابيتال ونضربه في الكوفيسيون تاع التابل 2. كيفاش هو؟ دونك ريتو هي تابل 2. دونك هنا في العام الرابع، دونك اذا ناخذ 7000 ونضربها في 0.683 تو نلقى 5000 نتاعي. هي تسمى تحيين، سي لا تابل 2، هي الانفيرس نتاع التابل 1. دونك لخصوا التابل 1 تقدم بيك في الزمن والتابل 2 تؤخر بيك في الزمن. هذوما الكل حطيتهم لكم في الفيشه بعد تلقاهم. نمشيو للسؤال اللي من بعد. قال calculer le taux d'amortissement de la machine, sachant que la durée de vie probable est de 8 ans. نحكي لكم شويه على الانفستيسمون. دونك هنا بيلون فونكسيونيل صغير نحاول نفسر لكم به. دونك بيلون فونكسيونيل مش متكون من لومبلوا ستابل، متكون من ريسورس ستابل، les actifs courants cycle d'exploitation معناها، ومن الباسيف كورون. تبعوا وقت نقول امبلوا ستابل، اش معناها امبلوا ستابل؟ امبلوا ستابل معناها انفستيسمون، سي الانفستيسمون. واضح؟ معناها هذوما الاستثمارات. ريسورس ستابل اش معناها؟ كما قلت لكم معناها هما لومبران والكابيتال. لو كابيتال سي ريسورس ستابل. احنا هنا وقت تبعا هنا وقت نقولوا انفستيسمون نبداو مركزين على لي زومبلوا ستابل. واضح؟ وقت نقولوا اونبران هنا مركزين على ريسورس ستابل، معناها دو غروندور ديفيرون، زوج حاجات مختلفه. هنا الاستثمار وهنا تمويل الاستثمار. واضح؟ هنا تويكا باش نركزوا على الاستثمار مش على التمويل نتاعو، مش نركزوا على الاونبران، باش نركزوا على الاستثمار. هو اش قال؟ قال لك الاستثمار نتاعك هنا اللي متمثل في الماشين اللي هي قال calculer le taux d'amortissement de la machine à pétrir والدوري دو في نتاعها 8 ans. Donc je vais calculer le taux d'amortissement, bah je vais terminer avec le plan d'amortissement. الماشين à pétrir نتاعي هنا اول حاجه الفالور دوريجين نتاعها قداش؟ احنا كنت تلقاو قدامكم فهمتوا في صفحه 233 51000. هذه تسمى فالور دوريجين، سي لو كو d'acquisition. C'est le coût d'acquisition. تكلفة الاقتناء اللي هي تتحسب بالطريقة هذه. Vous pouvez retenir la formule, c'est le prix net plus frais accessoires. Donc c'est les اش معناها ناخذ البري نت، القيمة نتاعها، سعر الشراء نتاعها موان ريميز،
ونزيد لي فري اكسيسوار وريتهم هذوما الكل اور تاكس خاليه من الضرائب، خاطر نحكي على كو داكيزيسيون. مثلا مثال ناخذ مثلا عندي ماشين، هاك الماشين هكيا ناخذ نحي منها الرميز، من بعد نزيد المصاريف المصاحبه للاقتناء كو سوا انستالاسيون ولا ترونسبور وكل شيء، المصاريف المصاحبه كلها ناخذهم اور تاكس، نجمعهم من بعضهم يعطيني ان كو داكيزيسيون. هنا حاضر باش قال لنا عليه راه 51000. واضح؟ اش عندنا اخر؟ عندي durée de vie le N نتاعك هنا قال لك 8 ans، c'est durée de vie. Donc c'est pas le grand N, c'est le petit N. C'est un petit N, hein. C'est 8 ans. Ben, هذه تسمى durée de vie. C'est une durée de vie probable. مدة العيش نتاعها المحتمل، durée de vie probable. مدة ماهوش مدة استعمال، c'est pas durée d'utilisation، c'est durée de vie. معناها وقت اللي شارينها على اساس هي تنجم يشد عمرها قداش. تويك l'amortissement c'est quoi؟ C'est le petit A. C'est quoi؟ l'amortissement هي c'est la perte annuelle، معناها كل عام قداش الماشين ضايعه من قيمتها. نورمالمون سي 51000 على 8. هذه طريقه الاولى، انا ناخذ القيمه نتاعها 51000 ونقسموها على عدد السنوات نورمالمون المحتمل ان نستعملوا فيهم على 8. واضح؟ لكن هنا هذه تعطيني كل عام قد ضيع من قيمتها، سي البيرت دو فالور بروبابل. الطريقه الثانيه توك باش نحسبوا الانفستيسمون هي باش تاخذ الفالور دوريجين نتاعك 51000 ونضربوها في الجرون تي، سي لو تو. دونك هذه 51000 اللي هي الفالور دوريجين، c'est le VO fois le taux. Donc باش نعمل 51000 fois le taux. التو كيفاش يتحسب التو هذا؟ تي التو هذا يتحسب 100 sur N، 100 sur 8. في الوضعيه نتاعنا اشتقاها 12.5%. خدمتها لكم لنا نورمالمون تو نقرا بلان دامور. دونك قالك طلبني في التو d'amortissement. Donc taux c'est 100 sur durée de vie 100 sur N. Donc 100 sur 8 c'est 12.5%. donc تعمل 100 على 8 تلقى 12.5 وتزيد بورسونتاج 12.5%. donc 12.5% هكايا. وقت اللي تضربوا في الفالور دوريجين تعطيك البيتي تاع لا بيرت انويل اللي هي 6375. دونك 6375 تنجم تلقاها بطريقه اخرى، تو سامبلومون تعمل 51 على 8. 51 على 8 تلقى ديريكتومون، تلقى ديريكتومون 6375. حتى هنا كيف كيف دونك كان تجربوها تلقاو زاد 6375. دونك عندك زوج طرق باش تخدم. هو هنا طلبني في الطو، دونك تعمل له 100 sur 8 تلقى 12.5%، يعني 0.125 0.125 fois 51 تلقى سيميتو. دونك شنو هي السيميل هذه؟ هي سي لا بيرت انويل، معناها ضياع القيمه اليوميه. باش نفسخوا لكم هكا طبعا كيفاش باش نعمل، باش نخليكم تعمروها وحدكم ونرجع لكم.
دونك نتصور راكم قدمتوا فيها. دونك on va essayer d'avancer un peu. دونك الباز دامورتيسمون هي الفالور دوريجين. دونك 51,000 هكية باش تحطوها على 8 سنوات. لانويتي دامورتيسمون وريتكم كيفاش تخدم. دونك تاخذ الفالور دوريجين تقسمها على 8. دونك كل عام باش تضيع من قيمتها 6000. انويتي كومولي تو معناها سي لامورتيسمون كومولي المتراكم. دونك تعمل 6000 عام خدمه ضيع 6000. تويكا اذا خدم عامين باش يضيع 6000 مع 6000 تلقى 12000 هكا كيفاش تمشي. 6000 مع 6000 تلقى 12000. ال 12000 دوك اذا خدم عام ثالث ضيع 6000 اخرى. دونك 12 مع 6 تعطيك 19. خدم العام الرابع باش يضيع 6000 اخرى. دونك 19 مع 6 باش يبقى 25 انسي دو سويت حتى نوصلوا ل 51. دونك ال 51 هنا سي لا فالور دوريجين اللي بديت به. دونك هي قيمتها 51,000 باش يستعملها 8 سنوات. دونك هنا ثم التراكم نتاع بيرت. البيرت معناتها تتراكم، الخسائر تتراكم من عام لعام، تمشي وتكبر الخسائر. في غضون السنه الثامنه بعد 8 سنوات يلقى روحه ضيع من قيمته 51,000. دونك فالور كونتابل نت هي القيمه المتبقات بعد الاستعمال. دونك كيفاش نحسبها هذيا؟ دونك تاخذ الباز لامورتيسمون فالور دوريجين 51,000 الا السوم دي زامورتيسمون الا السوم نتاع البيرت تلقى 44. دونك تنجم تجرب وحدك 51,000 تلقى 44. بعد هنا مثلا اكزومبل هنا 51 الا 31 تلقى 19. دونك حتى كشي اللي نوصل للاخر بالكل باش نلقى زيرو. سي كوا؟ دونك هنا لا فالور كونتابل نت القيمه المتبقات بعد 8 سنوات من الاستعمال تساوي صفر. معناها هنا لو برودوي اي معناها لا ماشين اي توتالمون امورتي، معناها استنزفت القيمه بتاعها الكل. دونك ريتو الكالكول هذا الكل يهم الانفستيسمون. دونك هنا احنا نحكيو في الانفستيسمون. دونك ثبتوا فيه. دونك هنا من الانفستيسمون باش نتعدى للامبران. واضح؟ دونك هنا في لي زومبران عندي دي زانديكاتور مؤشرات اخرى باش نخدم بهم. باهي دونك نمشيو للجرون بي. دونك باش نحكيو على الفينونسمون. دونك هنا قال كي فا كونتراكتي ان امبران. دونك قدامكم هنا هذايا سي لو بلان دامورتيسمون دو لومبران. هاك علاش قلت لكم هنا ما لازمش واحد يدخل بعضه. دونك ثبتوا فيه هنا كيفاش. هكا قسم لكم قبيل حكينا على الانفستيسمون هنا على الماتريال على الماشين. تويك باش نحكي على لومبران معناها قداش خذا قرض. مش بضرورته هي قد قيمه الماشين، تنجم تكون اكثر تنجم تكون اقل. لا دونك ثبتوا معايا كيفاش. دونك هنا اسمه تابلو دامورتيسمون دو لومبران. اش معنى تابلو دامورتيسمون دو لومبران؟ معناه لومبران كل عام قداش باش نخلصوا منه. شوفوا كيفاش يتقرا هذا تبع. دونك هنا لومبران باش نحسب 1 2 3 4 5 معناه باش يخلص على 5 سنوات. il va être payé sur 5 tranches. l'amortissement هو ترانش. دونك لامورتيسمون هو ترانش. دونك هنا كل ترانش فيها 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000. دونك هنا كيما تلاحظوا لامورتيسمون إلي كونستون. دونك 50,000 على 5 تساوي 10. دونك 5 ترانش ايغال. دونك المجموع نتاعهم الكل 50,000. هذه قيمة القرض. سي في زيرو. في زيرو هي سي لا فالور دو لومبران. قيمة القرض لو مونطون دو لومبران. دونك كما تلاحظوا هنا عندي 50,000 في العام الاولاني نخلص ترونش فيها 10,000. في اخر العام باش تبقى لي 40,000 لازمني نخلصهم نبدا بهم العام اللي من بعد. العام اللي بعده نخلص ترونش فيها 10,000 يتبقى لي 30,000. هاو كي بديت بها العام اللي من بعد. بعد مش نخلص ترونش فيها 10,000 يتبقى لي 20,000. بعد نخلص ترونش فيها 10,000 يتبقى لي 10,000. هيك هي بديت باش تبدا بها العام الاخراني. في العام الاخراني 10,000 نخلص ترونش فيها 10,000. دونك هنا يخص القرض كامل. دونك هذوما لي ترونش هذوما لي فراكسيون دو لومبران. كيفاش يتحسبوا؟ تاخذ هنا كيفاش يتحسبوا. نوريكم كيفاش.
Donc, le V0, accordez بالكم, ce n'est pas le V0, hein, c'est le V0. V0. Donc, c'est quoi? C'est 50,000. C'est le montant de l'emprunt. Donc, كما تلاحظوا هنا وقت نكون نحكيو على l'emprunt نحكيو اسمه V0. وقت نقولوا investissement c'est le VO. VO valeur d'origine. هنا نحكي على l'emprunt, c'est le V0, c'est le montant de l'emprunt. Donc, باش نجم نخرج منه انا l'amortissement annuel. Donc, l'amortissement annuel, c'est pas le petit A, c'est le grand A. Donc, باش تاخذ 50,000 اللي هو V0 وتقسموا على 5 اللي هو النومبر داني دو رومبورسمون، عدد السنوات التسديد. باش تلقى 10,000 اللي هي سي لامورتيسمون كونستون، دونك لي فراكسيون كونستون. دونك شوف كيفاش حسبناهم. دونك سي في 0. لا فورمول ا روتونير هنا واحد يعرفها. دونك عندنا جران ا est égal donc V0 على sur n. Donc V0 sur n تعطيني لو جران A. كملنا الجران A. توي كان الانتيري كيفاش باش تحسب؟ دونك عندي تو دانتيري 10%. دونك الانتيري ديما يتحسب على الكابيتال ريستون دو بو دو بيريود. اش معناها؟ الانتيري ديما يتحسب على المبلغ الذي لم يسدد بعد. دونك انا من الاول خليت قرض ب 50,000. دونك الانتيريس نتاع العام الاولاني هو 50,000 في 10%. هاكا 5,000. في العام الثاني الانتيريس ما عادش تحسب على 50,000، لا يتحسب على المبلغ الذي لم يسدد بعد على 40,000. دونك 10% في 40,000 تلقى 4,000. دونك هنا في العام الخامس دونك 10,000 مازلنا ما سددناهاش با اونكور رومبورسي. دونك 10,000 في 10% تلقى 1000. هذا سي لانتيري انويل. الانتيري لازم يخلصوا كل عام. دونك كل عام لازم يخلص انتيري وعنده ترونش لازم يخلصها من لومبران. دونك لانويتي دو رومبورسمون. اش معنى لانويتي دو رومبورسمون؟ معناه هنا السنويات التي سوف تسدد. معناها كل عام قداش باش يسدد، قداش باش يخلص. هنا العام الاولاني مش سدد 15,000. كيف حسبناها؟ تاخذ ترونش تاع 10,000 وتزيدها ال 5,000 نتاع الانتيريس الكل مع بعضهم تجي 15,000. هكا سي لانويتي دو رومبورسمون. 10,000 مع 5,000 يعني 10,000 مع 4,000 تعطيك 14. هنا كل عام قداش باش يخلص انويتي دو رومبورسمون. هذا المبلغ اللي مش يسدد كل عام. دونك هذا يتسمى emprunt à annuité emprunt à amortissement constant. من بعد كما قلت لكم نخلي لكم لي فورمول نتاعهم. هما هكا في الاكتيفيتي 6 باش نشوفوا نوع اخر نتاع قروضات اللي هو لي زانويتي كونستانت. معناه هنا يولي القرض افيك انويتي كونستانت. قدامنا l'activité 6. Donc هنا l'entreprise نتاعنا son fonction a connu une évolution importante. Compte tenu de l'évolution, donc la société envisage d'augmenter son chiffre d'affaires et sa part de marché. Pour ce faire, le projet d'accroître la capacité de production de 20%, fixer le prix de vente à 15 dinars, remplacer certaines machines usagées par d'autres plus performantes de valeur 48. Les frais d'installation sont de 2,000. Donc, هذوما مش يزيدوا على 48. هذوما حق لي ماشين. Implanter un nouveau point de vente. معناه مش يشري محل جديد.
قيمته 150000 هذا تابع للانفستيسمون. اكرير ان كوميون زاد كيف كيف. دونك ديوري دو في 5 ans، كو داكيزيسيون 40000 تي في ا 18% اور تاكس. باهي. دونك من بعد في الصفحه اللي من بعد باش يعطيك لو موان دو فينانسمون. قال كالكولي لو كو ريال داكيزيسيون، تكلفه الاستثمار. دونك تكلفه الاستثمار كما تفهمنا باش تاخذها اور تاكس. دونك كيفاش باش نعملوا؟ عندنا في الاستثمار نتاعنا عندنا ماشين، دونك تاخذ اور تاكس 48 تزيدوا 30 هذوما عندنا ديجا 50 اور تاكس 150. دونك على 50 هيك باش تزيد 150 والكاميون قيمتها 40000 اور تاكس. دونك تجمعهم الكل مع بعضهم هذه سي لا فالور اور تاكس. دونك 40 دونك دو لا ماشين، دونك 48 مع 2000 هذه سي لا فالور اور تاكس دو لا ماشين. دونك سي الكو داكيزيسيون دو لا ماشين 50000. بعد قال لك طلع لي المونطون توتال دو لانفستيسمون اون تي تي سي. دونك السؤال الثاني ديتيرمين المونطون توتال دو لانفستيسمون تي تي سي. هذا سي سكون ابل لو بوزوان دو فينانسمون دو لانفستيسمون. دونك لازمك تحسبوا بالتي في ا نتاعك. دونك باش تاخذ الكود داكيسيون الاولاني والثاني والثالث، خاطر عندي 3 اكيزيسيون تضربهم في الانديس 18 باش نجموا نزيدوا التي في ا. هنا التي في ا ريتونير هي 18% في ليكزارسيس هذا، هي تبدلت ولا 19، اما بدا باكتيفيتي قديمه تاع كتاب. دونك سي 18%، لازم نضربوا في 1.18. هذا سي لو نت ا بايي. في روايه اخرى هذا اسمه بوزوان دو فينانسمون. دونك السؤال الثالث قال quel sera le montant du nouvel apport. دونك لو نوفو ابور. دونك هنا نمشيو لينونسي باش نشوفوا الموين دو فينانسمون تاع الانفستيسمون كيفاش كاين. Donc, une partie sera assurée par un nouveau apport à concurrence de 1/3 de la valeur globale de l'investissement hors TVA. Donc, لازم نحسبوا l'investissement تاعنا hors TVA. تجمع ناخذ الكتاب نتاعك صفحه 235. دونك باش نجمعوا 50000 اللي هي 48 مع 2000 نتاع الماشين، وتزيد اللوكال اللي هو ب 150، وتزيد الماشين اللي هي وتزيد في الاخر الكاميون اللي هي ب 40. تاخذ الفالور اور تاكس، لي 3 فالور اور تاكس، واللي تلقاه الكل تقسمه على 3 باش تلقى قيمه نوفيل ابور. خاطر قال لك نوفيل ابور هو سي لو ان تيير دو كو جلوبال اور تاكس. دونك شوفوا كيفاش خدمنا هنا. خذا 240 اللي هي القيمه نتاع لي 3 زانفستيسمون او تاكس وقسم على 3. دونك نوفيل ابور ب 80. دونك السؤال من بعد quel sera le montant prélevé sur les fonds disponibles. بريسك يتشابه شويه للاكتيفيتي 5 هذه. دونك عندنا نوفو ابور قلنا 80000، عندنا السيسيون تاع الماشين باش تجيب لي 30، عندي لومبران قيمته 100. دونك لو ريست قداش؟ دونك باش تاخذ الفالور تي تي سي اللي هو البوزوان دو فينانسمون، الفالور تي تي سي اللي حسبناها من قبيلك، ومش تنحي منها نوفيل ابور معناها الكابيتال، تنحي السيسيون دو لا ماشين وتنحي لومبران. الثلاثه هذوما تبقى لك الرابعه. هو هذا اش عمل 283 و200 اللي هو البوزوان اللي هو نيت بيي، نحى نوفيل ابور، نحى لومبران، وكمان نحى لومبران 100، ونحى نحى سيسيون دو لا ماشين اللي هي 30. دونك 283 210 تبقات له 73 و 200. لكن سو سون لي مونطون بريلفي سور لي فون ديسپونيبل. هذا لوتو فينانسمون. اوتو فينانسمون معناها فلوس اللي مش ياخذهم الكاسه 73 و 200. Quel est l'effet de cet investissement sur la situation financière de l'entreprise? شنو التأثير نتاع الانفستيسمون هذايا على السيتواسيون فينانسيير؟ سؤال مهم جدا. نرجعوا له نتبعوا، نرجع للشيما هذايا تاع البيلان. دونك هو مو مش يعمل انفستيسمون، الفلوس مين باش يجيبهم؟ باش يجيب من الكابيتال ومن لومبرا. هنا
ما فماش تاثير على التريزوري. هنا هذوما سو سون دي فون اكسترن يجيبهم من خارج المؤسسه. الفلوس اللي تبقاو اللي هما 73 و200 هذوما يمشي يجيبهم هنا، مش يجيبهم من الليكيديتي. الليكيديتي موجوده، موجوده هنا من لو تابل الليكيديتي هنا في البيلون من لو تابل كود باش يخرج 73 من الليكيديتي ويطلعها للانفستيسمون. اوكي دونك سا فا ابوفرير لا تريزوروري، باش تخلق ان مونك دو ليكيديتي بالنسبه للمؤسسه، ان بروبليم دو ليكيديتي بالنسبه للمؤسسه. واضح؟ دونك هنا لخصوا لومبران والكابيتال ما ياثرش على ليكيليبر فينانسي، ما ياثرش على التوازن المالي تاع المؤسسه، خاطر اموال مش نذوقوهم من خارج المؤسسه. لكن لوتو فينانسمون يجب ياثر على ليكيليبر فينانسي، خاطر سا فا ابوفرير لا تريزوروري، مش يضاعف في التريزوروري. Donc, l'investissement, l'effet de l'investissement. Donc, قال لك augmentation des actifs non courants. Donc, les investissements مش يزيدوا ب 240,000. التريزوري مش تنقص ب 73 والريسورس ستابل مش تزيد ب 80 وب 100. معناها مش تزيد بالكابيتال ب 80 ومش تزيد دونبران ب 100. دونك هنا ما ياثرش على ليكيليبر فينانسي. اللي اثر على ليكيليبر فينانسي كان الفلوس اللي مش تخرج من الليكيديتي وتطلع للانفستيسمون. نمشيو لك القرض اللي قيمته توك 100,000. نكملوا به هذايا. دونك اون فا لو كومبليتي. دونك هنا عطاك لي فورمول هذوما تو نرجعوا لهم اون ديتاي. دونك هنا لانكس 2 نثبتوا هنا في لانكس 2 اللي هو لانكس نتاع القرض نتاعنا اللي قيمته 100,000 كيفاش باش يتعمر كيما الاخر بريسك. ثم تغييرات طفيفه هنا نشوفوها مع بعضنا كيفاش. هنا لامورتيسمون كي تلاحظوا ني با كونستون مش كيما الاخر. معناه لي ترونش اللي مش يخلصهم ماهمش قد بعضهم. شنو اللي قد بعضه هنا؟ سي لانويتي كونستونت. المبلغ اللي مش يخلصوا كل عام هو اللي قد بعضه سي لانويتي. دونك سهله كيفاش باش نعمل هنا. مو نعرف لانويتي كومبوزي من لانتيري بلس امورتيسمون. دونك شنو باش نعمل؟ باش ناخذ لانويتي هذه ناحي منها لامورتيسمون ونلقى لانتيري. اوكي وقال هذه ناحي منها لانتيري كيما هنا. دونك هذه ناحي منها لانتيري نلقى لامورتيسمون. اوكي ويكمل. دونك هنا نعاود نلخص. هنا لانويتي الي كونستونت مي لامورتيسمون الي ديدوي. نستنتجوه منين؟ نستنتجوه من لانويتي كونستونت. شوفوا هنا كيفاش يتعامل. دونك كيما هذه. دونك لانتيري كيفاش لقيتها؟ 26 نحيت منها 18 نلقى 8000. ال 21 كيفاش لقيتها؟ انا ناقص 26 الا ال 4000 هذه. ال 4000 هذه تحسبت من الكابيتال هذايا. تو نلقى ال 21. اوكي دونك بار ديدكسيون. يقول قائل هنا تو لانويتي كونستونت قال لنا عليها حاضره باش في اكزرسيس اخر كيفاش نعمل انا اذا ما يقوليش عليها. هذه تخرج من تابل 5. دونك هذه الفورمه نتاع تابل 5 فوا لو مونطون دو لومبران. دونك ناخذ 100,000 تابل 5. الكوفيسيون هذا ناخذوه من تابل 5. دونك هذه لازم تمشي لتابل فينانسيير ليني 5 avec un taux d'intérêt 10%. تلقى 0.263 هذه. دونك اذا تضربها في 100,000 اللي هو المونطون دو لومبران تلقى 26,000 اللي هي لانويتي كونستونت. ديجا هو هنا عطاك الفورمول الكل. شوف عندنا لي فورمول. دونك هنا عندك تابل 5 وهذه تابل 4. دونك شنو الدور نتاعها تابل 4؟ وقت يبدا عندك لانويتي كونستونت
وتضربها في الطابل 4 تتحصل على المونطون دو لومبران. تو كيما عندنا في الكام تاعنا عندنا المونطون دو لومبران 100000، دونك لازم نضربها في الطابل 5 باش نتحصل على البوتيتا. دونك شنو نوريكم الطابل 4 و 5 كيفاش نلقاوهم احنا. راك تلقاهم صفحه 234، تمشي صفحه 234 في الكتاب عندكم الطابل فينانسيير. تو تعاوننا هيك. عاود الطابل فينانسيير. قلنا هذه طابل 1 وهذه 2 هذه 3 وهذه 4 وهذه 5. دونك احنا اش عملنا؟ تو دانتيري 10%. مشينا ليني 5. علاش؟ خاطر عدد لي ترونش 5 على 5 سنوات باش نسدوا القرض. دونك هاو الكوفيسيون 0.02 هذه اللي باش ناخذوا اريتونير. واضح كي نشوفوا هنا. واش عملت انا؟ خذيت الزيرو كي ضربتها في قيمه لومبران في الطابل 5 في المونطون تاع لقيت لانويتي كونستانت 26. دونك من 26000 هكايا نحي الانتيري تلقى الامورتيسمون. تقول لي الانتيري كيفاش؟ الانتيري عمره اللي تبدل ديما تحسب على الكابيتال ريسبوندو. احنا مو نعملوا هكا 100000 الا 16 تلقى 83 تبدا به. بعد هذه تضرب في الطول دانتيري تلقى الانتيريس نتاعك 83 الا 18 تلقى 65 وانسي دو سويت. نكمل التابلو. هذا التابلو ان بتي كونستانت ولي فورمول الكل تلقاهم ان شاء الله محطوطين في على البلاتفورم. دونك نكتفي بهذا القدر اليوم. دونك هذا هو الدرس نتاعنا. دونك بور لا بروشين فوا تنجموا تاخذوا لاكتيفيتي 7 تو نصلحها لكم. بعد ما نصلحوا لاكتيفيتي 7 باش نتعداو ديريكتومون للشوا دانفستيسمون صفحه 247 اللي هو درس جديد. وشكرا.